السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم جميعا، يوم جديد وفيديو جديد من فيديوهاتنا اليومية. ومساء الخير يا عرب. النهاردة إن شاء الله هنتكلم معاكم عن معجزة ربما يكون وهم ببلاش وموجود في كل بيت. النهاردة هنتكلم عن المسمار أو القرنفل، ولكن حابه انا وسيادتك لو انت اول مره بتزوروني او جديد عندي في القناه، انزل دلوقتي اعملي اشتراك واعملي لايك الفيديو وتابع معايا الفيديو الاخر، هتستفادي ان شاء الله كتير. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن معجزه في بيوتنا كلها، هي القرنفل او المسمار. بعض الدول العربيه بتسميه المسمار او بتسميه القرنفل. بيكون الوحدات بالشكل ده، هو عباره عن مسمار وليه طربوش. ده من غير طربوش، نجيب واحد بطربوش اهو. تمام. المسمار الصغير ده ليه فوائد كتير جدا جدا جدا. على رأس الفوائد دي، النساء كتير جدا بتشتكي ان عندها افرازات من بطانة الرحم، والافرازات دي بتكون مزعجة جدا جدا. ازاي انها تتخلص منها؟ طبعا بتروح للدكاترة، بتاخد كبسولات، بتاخد علاجات، بس احنا عايزين نعملها بطريقة امنة جدا جدا نظرا لكل الاطباء العشابين واللي بتعالج بالطب البديل. الوصفة النهاردة بسيطة جدا. كل اللي احنا عايزينه معانا هو عايزين نص كوباية مية، نص كوباية مية، وعايزين عليها 10 فصوص من المسامير. يعني 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. تمام. احنا هناخد ال10 دول وهنعمل فيهم ايه؟ هنغطيهم طبعا. ثواني. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا هناخد المنقوع بتاعهم ده من بالليل للصبح، بس من بالليل للصبح هتاخديه على الريق لمدة 10 ايام. المشكلة بقى، نحب ننوه الناس اللي عندها على الريق، اللي ما عندهاش مشكلة خالص مع القرنفل، ما عندهاش حساسية، ما عندهاش اي تعب في المعدة، تقدري تاخدي الوصفة بتاعتنا تنقل 10 فصوص 10 فصوص قرنفل في نص كوباية مية من بالليل للصبح، وتاخدوهم على الريق لمدة 10 ايام بس. ان شاء الله رب العالمين هيجيب معاكي نتيجة ويخلصك تماما من اي افرازات بتيجي من الرحم. دي اول حاجة معانا. تاني حاجة معانا، الناس اللي هي خلاص بدأت دروس، كل سنة اولادنا طيبين ويا رب يكون عام سعيد على اولادنا وعام دراسي ما يكونش زي اللي مضى. بتنسى، ما بيكونش عندها تفكير، ما بيكونش عندها تركيز. انا اعمل ايه لو ما عنديش تركيز وعايزه اعالج؟ كل يوم الصبح كده زي الشاطر او زي الشاطره هتاخد المسمار ده اهو، المسمار اللذيذ الجميل ده اهو، هتمصيه، حطيه تحت لسانك، حطيه بين اسنانك، مفيش اي مشكله. خد الميه بتاعته ومصمصيه واحد بس، مش عايزين اكتر من واحد، انك تمصيه وتمصمصيه بس. تاني حاجة معانا، الناس اللي هي عندها مشكلة في الشعر، بالنسبة للتساقط، بالنسبة لكسل النمو، بالنسبة للفراغات، هتاخدي معلقة كبيرة، المعلقة الكبيرة دي من القرنفل وهتغليها في لتر مية، هتتغلى في لتر مية، وهتغسلي بقى شعرك وتسيبها على شعرك بمية القرنفل المغلي، تسيبها على شعرك لمدة ساعتين. بعد كده اغسلي شعرك بالشامبو، بس انا برجح ان انتي ما تغسلهوش. هتكرري العمليه بتاعه القرنفل بالنسبه للشعر مرتين في الاسبوع، وامشي عليها وادعيلي. زائد ان انا قبل كده عملت معاكم زيت القرنفل البيور بزيت الزيتون البكر، وان شاء الله هحاول ان انا ادور لكم على الفيديو ده، هحطه لكم في الديسكريبشن. كمان ممكن ان احنا نستفاد ايه بالقرنفل بتاعنا ده. احنا ممكن كمان نستخدم غسول القرنفل. هتجيبي نفس كوبايه الميه دي، بس تحطي فيها كميه كبيره وتمليها لعنها وتحطيه عندك على الحوض. كل لما تيجي تغسلي اسنانك اتمضمضي بيه، هيخلصك من البكتيريا، هيخلصك من اي حاجه عالقه في اسنانك، هيخلصك اول باول من البلاك، هيشيلك التهاب اللثه، هيعالج اللثه الداميه. طب الناس اللي هي دايما تبقى عندها الضرس مسوس وعايزه تنام وفجاه خلاص النوم عندها بيطير، ليه؟ الضرس مسوس وفي الم في الاسنان. شايفين انتوا المسمار ده؟ ثواني اهو. شايفين انتوا المسمار ده؟ شايفين الطربوش الصغير بتاعه ده؟ هنجيبه ونفركه بالشكل ده، هيتفرج بالشكل ده. بعد ما تفركيه بالشكل ده هتحطيه
عند الضرس المسوس، وهتحطيه عندك على الاسنان او في المشكله اللي فيها اسنان. هيخلصك وهيسكن لك الوجع لحد ما تروحي للدكتور. غير كده ان انت ممكن لو عندك التهاب لثوي شديد هتجيبي المسمار بتاعنا برضو وتحطيها تنيمي ما بين الخد وما بين الاسنان جوه، ما بين الخد وما بين الاسنان. بس هيطلع بمجرد ما بتطلع الميه بتاعته بتكون مره شويه، بس انت بتقدري تتقبليها بشكل او باخر، وبتقدر انها تخلص لك من الالم. غير ان انت ممكن تضيفي كنكهات للشاي للقهوه، تحفه جدا جدا جدا. وفي ناس بتقدر انها تطحنه وتحطه كمان على الكيكه. طب هنتكلم كمان معاكم بشكل عام ايه هي الفوائد الغني بيها او الفوائد ممكن نحصل عليها من القرنفل. اول حاجه لو انت استخدمتي القرنفل ده في تدليك العضلات بيقلل من الالتهابات والاصابه وبيسكن لك الالم، لانه طبعا بيحتوي على مضادات اكسده قويه بتعمل على مكافحه الجذور الحاره. كمان القرنفل ليه دور كبير جدا في علاج التهابات المعده، التهابات العين. الناس هتقول انت قلت في اول الفيديو اللي عنده مشكله في المعده. طبعا لان في ناس ممكن تكون بتتحسس من اي حاجه، يعني تتوقعي ان ممكن يكون في حياتنا العشبيه حاجه بتتحسس منها، فلازم ان انا انوه اللي عنده مشكله مع القرنفل طبعا ما يستخدموش. كمان القرنفل كويس جدا على الناس اللي عندها مشكله في السكر، يعني ضيفيه دايما لنكهات اكلك لشايك لقهوتك. بيعزز صحة الجهاز التنفسي، بينظم سكر الدم، بيعزز صحة الجهاز الهضمي. كمان بيعالج وبيسكن زي ما انا قلت التهاب الاسنان. القرنفل معانا كنز موجود غني بفيتامين اي وفيتامين سي وفيتامين جي، غني بالحديد وبالمغنيسيوم، غني بالفوسفور والصوديوم والكالسيوم والبوتاسيوم والمنجنيز. يعني عايزه اقولك ان هو عبارة عن مش معجزة، دي عبارة عن هدية ربنا عز وجل ربنا بعتها لنا. تقدري ان انت تستخدمي طبعا القرنفل زي ما انا وضحت معاكي في الفيديو بالظبط. ولو عندك استخدامات تانية شاركينا معاها في الكومنتات. الاثار الجانبية للقرنفل ايه؟ يعني استخدميه بكميات مناسبة، ما تطوليش عن الحاجات اللي انا قلتها. يعني لو هتضيفيه للقهوة وللشاي هي مسمار واحد بيكفي. نسبة العلاج اللي هي الافرازات 10 على نص كوباية مية مدة 10 ايام فقط. لو هتضيفيه في الشعر ما فيش مشكلة، زي ما احنا قلنا معلقة كبيرة. ما يستخدمش للاطفال، خلي بالكم من النقطة دي كمان. في ناس عندها حساسيه من القرنفل، لو انت استخدمت زيت القرنفل ممكن جدا ان انت تبتعدي عنه. اهم حاجه الحذر في استخدام الكميات، وكميات بسيطه جدا تقدري ان انت تستخدمي كل حاجه. متمشيش في حياتك العاديه على عشبه او اي حاجه وقت طويل جدا. لو هتمشوا عليها مثلا اسبوع 2 وقفي اسبوع وهكذا تستمر الحياه. يا رب الفيديو يكون حلو وجميل، ما يكونش طويل وممل بالنسبه لكم. ولو بيعجبكم وصفاتي بشكل عام ما تنسوش باللايك والشير والسبسكرايب. متابعينا الكرام دمتم في حفظ الرحمن. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.